السؤال الاول، واش دير لو كان تولي président؟ C'est ça. انا مش كيش نولي président على كل حال، sûr ما نوليش. بصح الا كان وليت président، هذا عبدو هو اللي بعث la question هذه. عبدو خويا، الا كان وليت président صبروا عليا برك واحد 4 سنين ولا 5، تنحي الخلعة باش من بعد نعطيكم البرنامج تاعي. زينة قالت لي ال personnage اللي حبيت ديرو. كاين بزاف des personnages اللي حاب نديرهم، برك لازم شوية وقت ولا لازم تكون عندهم une situation اللي نحطهم. واش ال personnage اللي حاب تلعبو؟ زينة ونحول par exemple، شخصية زينة ونحول، انا لعب نحول. شخصية سانشيرو، مش عارف اذا تشوفوا تاع بكري، ولا شخصية جومارو، هذا بيكي تاع بكري كانت وقت النية. هذا نينو صاحب الفيسبوك demande numéro تاع فيمينا. Oui bien sûr نعطيك numéro تاع فيمينا، اكتب تشوف 05 1 تيت 05 تيت 12 تيت. Voilà. بيستا سقسانا ولا سقساتنا اللي تحبوا في الكوستو. سؤال صعيب هذا، صعيب. Non نحبهم كاع في الكوستو، sincèrement كاع نحبهم. كاين non كاع نحبهم والله، كاع خاوتي وكاع نحبهم. واحد spécial non je peux pas dire، اللي spécial يبقى في القلب، اللي في القلب في القلب، ما نقدرش نهضر كلش. ما فهمتش الناس كاع ما يسقسيو على النخلة برا. على كل حال شوفوا قضية النخله، نقول لكم بلي النخلة هضرت معاها كي قريت السؤال في فيسبوك. سقسيتها قلت لها est-ce que النخلة نجاوب؟ قالت لي ما تجاوبش. النخلة ما حبتش، ما رضاتش عليا، قالت لي ما تهضرش شكون انا، قالت لي في اخر journal كوستو راح تعرف. اذا النخلة هذه وراهي تقول لكم، النخلة اللي راكم تشوفينها في فيسبوك، اللي عنده كاش خاتم، اللي عنده دراهم، يجي يحطهم، يبعثوا لنا الحصة، حنا نحطوهم في النخلة باش انا نولي نسطح ان شاء الله. بصح فطرتكم يا النخلة. الى اللقاء.